عمر. خليفة، راك matinal اليوم. خسار عليك، انا كشنا ما نوضش بكري. لا لا، شهادة لله، انت تنوض قبل سردوك. صاحبي، جبت لك affaire ضربك. خويا، ما كان لا affaire لا والو، ما نشري ما نبيع معك، تربح. يا ودي، ماشي انت اللي تشري، انت اللي تبيع. وش بيك؟ ما عقلتوش السيد؟ واش نبيع؟ شكون هذا قبل؟ مسيو جيمس، وش بيك؟ هذا اكبر مخرج في العالم كاع. تاني؟ واش داير لي سكوار وصوالح. اسمع، عنده فيلم حاب يتورنيه لنا، عنده 10 ايام، خاصو endroit، ودبر راسك. 4 3 2 1 اكشن. حبس بركة ما تاكسيوني، حبس، حي coupez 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 coupez. هذا تاني بعثته خالتك ما الانجليز؟ يا ودي، هذا جاي من الانجليز، وش بيك؟ والمليح يخلصوا مليح. يرحم بابا. اه. شحال يخلصوا ان شاء الله؟ ما باليش، اصبر نشوفوا لا عجبوا الحانوت لا نسقسيوه. اه d'accord. You know، الحانوت هذا شباب هايل بزاف. Voilà، هذا ال goût تاعي يا جامس. هذا لو كان يحفف ماشي خير، تدي عليه اجر على بالك. يا ودي، كاين خير من التحفاف، ويخلصوا مليح، دراهم، نحكيو دراهم دوكا. You know، رانا محصورين شوية في ال budget. ها بداو يشكيو، ها بداو يشكيو، ما عندهمش باش يشروا الشمعة يديروا فيلم. No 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 no، the money، دراهم دراهم. ها دراهم، هذا وين هضر لغة شابه، دراهم. انا هنا 5 ملايين للسمانه. No no no، ما فهمتنيش. نعطي لك 5 مليون النهار الواحد. نعم، منو صح حبيبنا؟ ما يقصروش. يا خويا، واش راك تسنى؟ Actionnez actionnez يا حبيبي. Okay. Actionnez. حانوت شباب very هايل، نعطي له 5 مليون، نزيد له 1 مليون بونيس من عندي. المهم الفيلم يخرج يترتق يترتق الفيلم بتاعي. يا عمر، راهم كسونا كاع la dalle de sol. يا ودي، على بالهم واش راهم يديروا هادو. واش بيك؟ حسيتهم هابل ول راهم يخدموا في خدمة نقية هادو. واش بيك يا monsieur؟ Action. ياك la dalle de sol من بعد تسقموها لنا، ما تخلوهاش هكذا. عمر عمر، no تخاف، no تخاف عمر، رانا نحفرو باش نديرو tunnel، وكي نكملو نرجعو كلش like بكري، okay؟ Okay، ماشي محال. تقدر تعاود لنا كاع la dalle de sol؟ واش قال عمي الهاشمي؟ هادو ما هادو يخدموا مليح، يخدموا بعقلهم هادو. Let's go. راك تسمع. واش عمر، راك تعاود في الحانوت؟ نعاود الحانوت؟ ايه، هذا واش تاع السفيه نتايا؟ مانيش نعاود في الحانوت، ما تدخلش روحك. واش صاري هنا؟ واعطيها بغالق صح. يا ودي لا لا، جامس عنده tournage ويطلع في ديكور. ما تقوليش المخرج جاء امس راهو هنا. وعلى ما يكونش هنا المخرج جامس؟ على ما يكونش؟ انا راني حاجة كبيرة، يجوا ليا بالك كاع، يجوا ليا كاع. يا عمر، يا ارحب بابك، الا كان كاش rôle ولا راني هنا، انا نلعب مليح في السينما. على بالي déjà انت سينما، mais ال casting حبسوه، يديروه غير معاك، تعرف كيما انا والجماعة. وانت يا في les répliques تاعك تبطا، يقدر يقول لك اكسيون اليوم، ما تجي تقلع حتى ديروا copier-coller، تقدر تستنى. ولا واش قال عمي الهاشمي؟ عمر غيور كبير، ما حبنيش نروح لهوليود ونولي انتو تما، حاب نريح في الميزيريا هنا. بصح هو الله غير انتورني جايك جايك يا جا امس، عندكم 200,000. تقول لي والو خليفة، باين هذا الفيلم باللي واعر. يا ودي، خسر عليك، انا نجيب غير les affaires الوارين. Action action. قال لك action action. 200,000. يا ربي يا ربي، هذه الكلمة ما كانش في ال texte. على بالي انا نخلص ومن بعد انتوني، خاطر انتوما ما تخلصوش الممثلين. Okay، let me think، let me think. Okay، روح، والمرة الجاية next time نعيط لك، كاين بزاف خدمة، okay؟ قالوها لي قبلك، على بالي ما تعيطوليش. روح. 50,000. روح. 20. روح. انا شوف ندير لك واحد اللقطة تاع واحد الفيلم دار حاله في الجزائر. Okay. شوف، نجيك نحكي لك الفيلم، نبدا direct ياك؟ Okay. Okay. يا عمر، هرب، la police، هرب. Cut. هايل هايل، perfect. او. My actor، my actor. عمر، مبروك عليك ال rôle هاي. هاي الهضرة وين راهي؟ وانا؟ No، ال rôle principal واحد بينازا، you تلعب figuration، no takes، okay؟ واش next time؟ تلفت لك ولا؟ انا نلعب figuration. Déjà نقول لك حاجه، فيلم تاعك قرعه. Normalement انا هو البقاع، ماشي عمر. جيمس راهو غلط ولا 200,000 اللي جاتو غالية. يا ربي عمر ما يخلص. أي. استدي. واش عمر، واش تعرف معاه؟ قال لي 50. ليا ولا ليك؟ كيف ليا ولا ليك؟ سيدي حفر في الحانوت تاعي ويعطيني 50، تقسم معايا. هيا يا جماعة، يا جماعة، نتلاقاو عشية في الليل باش نترنيو la séquence، okay؟ Okay. Let's go، let's go. Okay. روح روح روح. يروحوا، قال لكم تلاقاو في الليل. انا راني قاعد هنا، sait jamais تلعبوا لي برجلي دو les premiers rôles. عمر حاب يدي لي كاع ال budget. Let me think. Next. واش مول الفيلم هذا؟ فيلم اسمه هزك water، okay؟ Water هذا؟ هزك الماء. اه d'accord. شوفوا جماعة، شوفوا باش نتفاهموا. دوكا سراقين يسرقوا البنكة، يجيبوا لي الكابات والفاليزات، okay؟ إيه. وانا راني نشوف فيكم كاع في ال fourgonnette، okay؟ Let's go، action. هيا d'accord، وجدوا روحكم l'équipe. ها جامس، اكسيون. ياك سلامات، mais production عيانه. هذا يا مخرج مفروش يا اخو، حبط ما زادش طلع. يا عمر، هادو تورناو وقلعوا. يرحم باباك. راني نقول لك. هي ما عندها وين يروحوا، مازال ما خلصوناش، واش بيك؟ ماشي غير هذيك، والكاميرا يخلوها هنايا. والله réplique تاعي ما قلتهاش تاع la police، ما جاوش la police. انا premier rôle، أنا ماشي هكذا premier، احترمني خو، راني premier rôle. Déjà هذا انت جبتو ياك؟ اه. يحبط، شوف معاه. وين حبط؟ في الحفره؟ وين تحبط؟ يحبط على المهم، حبطوه في la bouche تاع المترو، يحبط. وقول له الجماعة الفوق تقلقت، قول له surtout حمق له على هذه، قول له surtout ال premier rôle. روح ها يا روح. على حسب تنقيزاش كيتو ما يوليش انا هذا راح يقسم. حنا مخرجين تاعنا في فيلم من غير فتح قهوة ما يكسروهاش. قال لي chantier يا صاحبي، صح خلصها غالي. عرفني ب premier rôle ياك. تعرفوا واش اللي غلطني انايا؟ كيم ال texte تاعي ما قلتوش، normalement نقول له تاخ la police. صح، حق اجرك. علاه ما قاليش قلت تاخ la police؟ احبس احبس. عمر، هذاك ماشي جاء امس المخرج. مع خليفه. شفت يا خويا l'action كملوها وحدهم مع la police، والله غير عيب عليهم، عيب عليهم. Normalement هاد هنا اللي نقول تاخ la police، صح والله ما رجله. اصبر، هاي وين كنا نحفروا وهال premier rôle. وقيل جاو يديروا ال générique هنا، الله غير تهمنا الراجل في الباطل. تشاخ la police. نعاودها ها. مليحة.